ايه وين سنود؟ wow wow. يلا خلينا نجيب بس سكينة. شو؟ ايه ماما بس بدي اجيب اول شيء. مين جاب هاد؟ انا وبابا. ما ايه تعال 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 نشوف، تعال. كيكة. مساعدك. انت شطور، عملت بالحمام. انا ميمي. قصده يعني ميمي انه عم تشجعوا، عرفتوا؟ انا كاكا. لا لا انت عملت بالحمام. بيبي كاكا. برافو ابني الشاطر، هو لانه دخل على الحمام فلازم ياخذ كيك يعني. ماما خديك. ايه هو لانه دخل على الحمام. ماما ساعدك. شاطر. لا ماما لا ماما. لما تفتحي لي راحة نفسية. لا لا. ايه فيها حليب. شوكولاتة. انت شوكولاتة. ما في تنتين حليب. ايه في في تنتين. مثله مثله شوكولاتة حليب في مثله ريحته ريحته حليب. ايه ماما هي نفس تاكلون بالمطعم. خشية. طيب هي اي سنة رح نجيب السنة؟ السكين. اي سنة؟ ماما روح ساعدها حبيبتي. روح ساعدها، روح. روح خليني اقطع لهم. شو هذا؟ تعال عندي. حليب. هاي كيكة. تعال عندي يا شاطر. استلم بوسة. كيكة حليب. استلم بوسة. مامي. لا استلم بوسة لإلهم. مامي. okay استلم بوسة، استلم بوسة، ايه بوسة لك مو انا، استلم بوسة لإلهم. هيك من كل قلبك. مامي. ايه؟ هذا الصبي بتاخذوا كل شيء منه، بتاخذوا كل شيء منه بس يكون في اكل. مامي. لا ال pink. انا خليهم صغار ما لهم داعي. كيكة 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 حليب. ماما كيك حليب. ميرا انت اسنانك بوجهك. wow. ماما ميرا الصبح قالت انه اسنانها بوجهها. ميرا خلص ما راح تاكل من يوم ورايح candy ابدا. ايه سنة السبب. نفسي اصدقكم. انا خلص يلا قوم. عادي. أميرة أميرة عم نمزح عم نمزح. أيوة كان قاعد كل مرة عم كل مرة عم بيقول لي إنه كل مرة عم بيقول لي بس بتعطي اخواتك بعدين انت بتاخذي انت واخوك. لا لازم من الأصغر للأكبر. نفس الشيء. انا ما بدي اطعميهم يا ماما، هي ما خرجت ياكلوا ولا وحده. أنا أنا ماما شوفي شو ماما؟ لمين هلا هاي؟ لا إلي. هي إلي. ماري وين؟ هي إلي. هي لإلك. هي إلي. أنا إلي. okay بدك تاكل انت؟ بدك طعميك؟ لا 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 غلط هيك. هيك. إيه. طيبة؟ ايش في ماما؟ تقول سيارات يمشوا. هلا بياكلوا الولد الثاني، خليه ياكل من ريتشو. يا ماما غلط هيك، غلط هيك هيك. انت بدك بس الشوكولا، انا فهمانة عليك. خدي حبة. ما فيها حليب كمان. ماما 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 تقيل لأني بس طيبة. ايه انا كثير بحبها والله. عن جد طعمتها طلع. ماما مو طيبة طعمتها ولا أسوأ من هيك. ماما ماما الحليب أنا ما حبيته. أنا شفته خلصت الصحن. أنا راح آخذ كل واحد شي صحنه. لا طيب. كل واحد شي صحنه. عن جد يا وقولوا الحمد لله. واللي بده يعيدها على مزح بدي افرمه، لانه في صغار عم يتعلم، ما بصير ماما. لا انت كل ما تقولي عم بتذكر وبجي بقولها. لا ما هلا بصير. قلتي على الشغله انا صرت اقول. وانا عم بلحق ساعد عليه والله. هلا بعد ما ياكل صاحبي لي مو طيبه، شلون مو طيبه يا ابني؟ ميرا عجبتك؟ ايه ايه طيبة. ماما طيب، ماما عن جد هاي مو مزح، طيبة كتير طيبة بس ثقيلة. بس ثقيلة. الحليب اللي فيها محطوط ليك مع انا ما الكيك. كبرت لكم القطعة. إيه. صحتين يا ماما. وانا تعال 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 تعال. شيل صحنك. كمان شيل صحنك. ايوه كل واحد يشيل صحنه. شيل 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 كل شيء. هي انه احمد يشيل لك اغراضك، لا كل مين يشيل اغراضه. خليني اشيل اغراضه. كمان كل مين ماسك اتكال على الثاني. لا لا كمان كيك. يلا هون هون كمان، هون كمان. يلا تعال خذ صحنك امبارح سندوتش. عملت صارت عن الايس كريم. سلمى بدك تاخذ صحنك على المطبخ؟ تعال. لا لا حاج. حاج، هاي لبابا. يلا تعال شوف هذا زال. بابا. خذ لي صحنك على المطبخ شوي شوي. بدك تكسره شيء؟ okay يلا تعال شوف سلمى كيف شطور بشيل صحنه. يلا ميرو كمان حتشيل صحنه شوي شوي. ما بعرف بالكاميرا. okay يلا شيل الصحن لوحده. يلا شطور رح ياخده على المطبخ وما رح يكسروه. شيل شيل. لا ما ياخده على ثيابه ماما، لا. شيل. تعال. شيل شيل. ابني فاضي الصحن على فكرة، ليش عم تمشي على مهلك؟ شيل. اعطيه لماري. شيل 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 يا طويل العمر شيل. برافو شطور سنون، امسكي حبيبي. شيل دوري الابطال شيل. كل مين بشيل صحنه؟ ايوه. عقبال تشيل دوري الابطال. دوري الابطال. okay ميرو خالة ما الكرة خلص. الذهبية، الكرة الذهبية. ميرو شطورة، شو بدها تعمل هلا؟ ها؟ شو بدها تعمل ميرو؟ شيل. ايوه يلا يا شاطرين، يلا يا عمري. شيلي. خليلي البنات انا والكياتي كلها. ايوه طيلة ماري يا ماما. برافو برافو. فستان باربي، عقبال الفستان تمسكيه. okay يلا تفضل لبرا، غسلوا لي تمكم ماما. يلا. غسلي ايدك.